السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. غنديرو لا سويت ديال ليكزامان ديال ميكانيك دو بوان سيكسيون راتراباج ديال 2017 لونيفرسيتي أكادير ابن زهر طبعا. المهم كنا اخر حاجه كنا حسبنا ليكسبرسيون. المهم كنا شفنا ليكسبيريونس ديال الفيتاس ريلاتيف ولونطريلمون و ابسولي، ونفس الحاجه بالنسبه لاكسيليراسيون. اخر سؤال وصلنا فيه هو لي كيسيون 3 اللي كيقول لنا déterminer le rayon du groupe RS de la trajectoire relative. مزيان، يعني حنا باغيين نحددوا الغايون ديال trajectoire relative. دي كيسيون 3 بينا حنايا نقلبوا على الغايون دو courbure RS de la trajectoire relative. Attention, on a relative. هذا هو السؤال. Notez bien que le rayon de domaine de la trajectoire relative، يعني حنا كنلاحظوا بلي هذا الغايون هذا اللي طالبين هو كاين في لا trajectoire relative. دونك هنا اش غنقولوا c'est-à-dire on utilise ولا c'est-à-dire on utilise la vitesse relative. مادام اننا حنا باغيين نقلبوا على تراجيكتوار ريلاتيف، دونك اكيد غنمشيو للفيتاس ريلاتيف. par définition là après la définition on a RS شنو هي la norme ديال vitesse relative au carré sur l'accélération normale. مزيان، حنا عرفنا شنو هي الفيتاس ريلاتيف، يعني فين حسبناها في الكيستيون اللي قبل. مي اشنا هو لاكسيليراسيون نورمال ما عرفناش. اون كوني كو ان لاكسيليراسيون relative au carré شنو هو l'accélération normale au carré plus l'accélération tangentielle au carré. مزيان، دونك اش كيستلزم باللي l'accélération au carré l'accélération normale au carré هو اش هو l'accélération relative au carré moins l'accélération tangentielle au carré. يعني حنا كنقلبوا على l'accélération normale. l'accélération normale شنو هو la racine ديال l'accélération relative moins l'accélération tangentielle. مي حنا قبل ما نشوفوا l'accélération tangentielle ou ان l'accélération tangentielle ولا la norme ديال l'accélération tangentielle هو la dérivation ديال la norme ديال الفيتاس relative. la norme ديال dérivation ديال الفيتاس relative هو la norme ديال dérivation ديال الفيتاس relative. دونك هنا غيكون عندنا هو مادام ان الا درنا او كاري دونك يعني ان هنايا هادي اش كتعني لاكسيليراسيون هكا بلا حتى شي متجهه. دونك غيولي عندنا هنايا هو ديريفي ديال فيتاس ريلاتيف سور تي دو تي لو تو او كاري. غنعوض في التعبير ديال ار اس اللي كنقلبوا عليه الغايون دو كوربير، يعني اونتر
trouve finalement اول حاجه بعدا شنو هي في ار فيتاس غولاتيف نرجعوا لديك الطريقه اللي كنا كتبنا فيها كلشي الفيتاس غولاتيف هي تيتا بوين في دونك حنا بغينا اشنا هو لا نورم ديال الفيتاس غولاتيف لا نورم ديال الفيتاس غولاتيف ار في ار هي اش هو تيتا بوين هذا محيدنا الفيكتور كنحيد المتجه دونك حنايا غيكون عندنا ار اس ايغال لا نورم ديال في ار vitesse relative au carré la racine ديال l'accélération relative au carré moins dérivé ديال vitesse relative sur du de t le tout au carré. التعبير هذا au carré هو a θ point le tout au carré. l'accélération relative شنو هو التعبير ديال l'accélération relative نديرو au carré ها هو يعني غيكون عندنا هو تيتا دو بوين لو تو او كاري بلس مادام اننا حنا كنهضروا على يعني شي حاجه كاينه في السميتو يعني غتكون بلس حيتاش عندنا بغينا l'accélération relative l'accélération la norme ديال l'accélération relative فاش كنهضروا على la norme ديال l'accélération relative دونك ما غاديش يبقى عندنا يعني كنديروا لا فالور ابسولي يعني اش غيعطينا هادشي غيعطينا هو الغاسين ديال a θ دو بوين au carré plus a θ بوين au carré. حنا دابا سالينا مع البارتي ديال l'accélération relative طبعا هادشي حتى هي لو تو au carré حيتاش هاد او كاري ديال θ وكاين عندنا هنايا الديريفي ديال لاكسيلير ديال فيتاس غولاتيف سور دو تي يعني الديريفي ديال التعبير هذا هنا عاوتاني اتونسيون راه ماشي هنايا ماشي كاين عندنا الفيكتور ديال الفيتاس غولاتيف هنا لا نورم ديال الفيتاس غولاتيف دونك هذا اللي غنديرو ليه الديريفي واللي غيكون هو طبعا هنا مع او كاري يعني غندير ليه الديريفي وغنرفعو على بويسونس 2 غيكون عندنا هو موان ا تيتا دو بوين مادام ان ا عباره عن كونستانت ولكن تيتا فاريابل باغ لو طون لو تو او كاري هاد لو تيرم مع هاد لو تيرم غيمشي اش غيبقى عندنا ار اس a au carré θ point au carré في الغاسين ندخل هاد دو تولينا ولا بلا ما ندخلها نخليها كما يعني وكتمشي عندنا واحد يعني كاين عندنا θ point لو تو وكلشي هادشي لو تو او كاري هاد او كاري غيمشي مع الغاسين اش غيبقى عندنا a au carré θ point au carré على a θ point au carré θ بوين او كاري مع θ بوين او كاري غتمشي واحد هاد الغاسين هاد لا بويسونس 2 ا مع ا غتمشي غيبقى عندنا ا يعني هنايا لو غايون ديال الكوربير غولاتيف ما هو الا ا يعني ce indique ce qui indique que RS égale à A واللي هو لا غايون دو كوربير c'est que le rayon de cercle يعني هاد الغايون دو كوربير لا عفوا هاد الغايون ديال لا تراجيكتوار دو كوربير غولاتيف ما هو الا الغايون ديال السيركل اللي السيركل اس اللي كاين عندنا في سميتو ما هو الا هاد الغايون هذا مزيان كنتمنى يكون واضح. نشوفوا لي كيسيون لي كيسيون 4 هنايا on suppose maintenant que la particule M qui se mise on tient que son poids et la réaction R de cercle S sur M et une force F égale à 2 lambda
OM sur المهم sur OM la norme ديال OM au carré plus BK vectoriel OM. مزيان. هنايا دي question 1. Donnez l'expérience de la force appliquée à la particule M dans R0. Les questions 4. بغينا يعني les questions 4 A. L'expression dit force appliquée à la particule M dans R0. يعني اشنو هما القوة المطبقة على هذه البارتيكول M في الريفيرونسيال R0. عندنا أول حاجة إلا جينا نلاحظو الشكل بالنسبة لهاد M كاين عندنا الفورس الأولى هي الفورس ديال لو بوين، يعني واللي هي كتمشي مع الجي بي. الفورس الأولى وكيفاش دايرة عكس كا. دونك أول يعني غنكتبو la particule M est soumise à 3 forces. يعني غنلاحظوا بلي راه كاينين فيها 3 د الفورس. الفورس ديال بي واللي هي الفورس ديال البوا الوزن، وكاين عندنا الفورس اف اللي عاطينا علينا ديجا، وكاين عندنا الفورس ديال الاحتكاكات واللي هي ار. وحتى الا ما كسميتو غنلاحظوها الا جينا نشوفوا لي الكيستيون اللي من بعد راه كاين عندنا هنا ار. يعني حتى الا جاو داكشي علاش هنايا واحد نصيحه اخرى، الا كنتي باغي تخدم اي اكزام اول حاجه ديرها شد ليكزام قراه كله، حيتاش بعض المرات كيكون الجواب على لي كيستيون في الاسئله اللي في التحت. دونك نتايا بهذيك الطريقه الا قريتي غتبقى غتقول فين شفت هادي غتلقاها راه كاينه في لي كيستيون اللي في التحت. بحال مثلا هنايا لاحظنا بلي راه كاين عندنا هنايا التعبير ديال لو فورس ار. مزيان. دونك كاين عندنا سوميز 3 فورس qui sont أول فورس لنا بي. وشحال هي بي؟ هي موان مادام أنها غادية عكس كا جي كا زيرو. وكاين عندنا ار الفورس ديال الاحتكاكات واللي كاين غناخدوها عبارة عن داك الغوبير اللي مرتبط ليا بالبوان ام اللي هو ار يو بلس ار في بلس ار يعني كا زيرو كا. يعني ان ار اي ما هي الا الكومبوزون ديال فورس ار في فوا في اي، ونفس الحاجه بالنسبه لفي ونفس الحاجه بالنسبه لكا. واخر فورس عندنا هي الفورس اف واللي كتساوي 2 لامدا. يعني غنكتبوا هاد الفورس اللي كاين عندنا هنايا واحد الحاجه او ام. شنو هي او ام؟ او ام ما هي الا اش كا ا يو. مزيان. دونك هنايا بالنسبه لا نورم ديال او ام، لا نورم ديال او ام او كاري هو اش، هو اش او كاري بليس ا او كاري. دونك اش غيولي هنا هادشي هي ا او كاري على اش او كاري بلس ا او كاري يو بلس اش او كاري sur h au carré plus a au carré. مزيان. هادشي كا.
ويبقى عندنا واحد التعبير هنايا هو بي في كا فيكتوريال او ام. وهذا التعبير هذا شنو هو اللي جينا نحسبوه؟ بي كا زيرو فيكتوريال بي كا زيرو فيكتوريال او ام، و او ام هي اش كا زيرو بلس ا اي. دونك غيبقى عندنا هي كا في اي، و كا في اي هي في. دونك غيولي عندنا التعبير ديال لا فورس اف. علاش انا كتبتها على الطريقه؟ باسكو باش نسهل عليا الحساب. الا خليتها كيما عطاوها ليا في ليكزام ما غاديش من بعد فاش غنبدا نحسب ما غاديش نبقى او ام ما عندها حتى شي تعبير، سيرتو باش كنبقى نحدد الكومبوزون داكشي اللي غيجي من بعد. دونك هنايا هي دو لاندا ا او كاري بلس اش او كاري. عفوا هنايا ماشي او كاري باسكو راه او ام ما هي الا اش ا يو بلس اش كا. دونك هنايا راه هاي او ام اللي عطينا او ام ماشي او ام او كاري، او ام على اش. دونك هنايا ماشي او كاري اي بلس اش ا او كاري بلس اش او كاري كا بلس ا بي كا كا فيكتوريال يو هي في. دونك هاهما ثلاثة لي فورس اللي كاينين عندنا. كاين عندنا الفورس بي و الفورس ار و الفورس اف. مزيان. هذا بالنسبة لكيستيون 4 البارتي ا. نشوفو بالنسبة لبي اش قالنا في بي. لأن par l'application du PFD. شنو هو PFD؟ هو البرانسيب فوندامونتال دو لا ديناميك. Principe fondamental de la dynamique. Déterminer le composant de réaction R égale à RU U plus RV. يعني حنا خصنا نلقاو هاد RU ونلقاو RV ونلقاو RK. Quelques conditions pour le mouvement sans frottement. يعني نجاوب على هاد البارتي بدا في السؤال ومن بعد نجيو نجاوب على البارتي الأخرى. أول حاجة هذا غنديرو B يعني le principe fondamental de la dynamique. Donc طبعا خصك ضروري تعرف فاش من ريفيرونسيون فاش نتا خدام، حيتاش اتونسيون في هاد الريفيرونسيال ريفيرونس ار زيرو. دونك اشنو غيقول لنا هادشي؟ غيقول لنا بلي لا سوماسيون ديال لا فورس اكستيريور ايغال على لا ماس. علاش؟ حيتاش مثلا دروكا وكان قلنا لك مثلا هذا لاكس فوا لا ماس فوا لاكسيليراسيون ابسولي دو ام. كنت قلت لكم بلي مثلا وكان قلنا لا ريفيرونسيال مثلا غولاتيف. دونك هنا ما غاش تخدم بلاكسيليراسيون ابسولي، غتخدم بلاكسيليراسيون غولاتيف. داكشي علاش خصك اتونسيون اش من ريفيرونسيال بالضبط فاش طالبين منك تخدم. هنايا لا سوماسيون ديال لا فورس هي لا سوماسيون يعني هادي بلس هادي بلس هادي و ام في لاكسيليراسيون. ونشوفوا اش غيعطينا هذا القانون هذا، حيتاش اللي مطلوب منا حنا في النهايه اش كنقلبوا على التعبير ديال لي كومبوزون اي و في و ك. على بركه الله نكتبوا. كاين عندنا بي هي الفورس بي اللي كتساوي ام جي ك زيرو بلس ار اي يو بلس ار في بلس ار ك زيرو plus 2 lambda A sur A plus H au carré U plus H sur A plus au carré plus H au carré plus H au carré K plus A B V. هادشي كلشي في M في l'accélération absolue. شوفوا هنايا هو التعبير ديال لاكسيليراسيون ابسولي. داكشي علاش انا اي حاجه لقيتوها كتبوها كتساعد عليك، كتسهل عليكم الخدمه بزاف. دابا تخيلوا معايا مثلا كون ما كتبت انا هادشي فين غنمشي نقلب فين خرجت لاكسيليراسيون ابسولي ونبقى شحال وانا مدابزايه باش دونك هي موان ا
moins m a θ point plus phi point le tout au carré plus a m θ2 point plus phi2 point v plus m h 2 point. طبعا هنايا نقدرو نحيدو هاد لي تي بلاش. المهم راه نتوما عارفين بلي راه اش ديبون دو طون. اش ديبون دو طون. طبعا هنايا مزيان باش نحددو لي كومبوزون خصنا نديرو البروجيكسيون يعني الاسقاط. بروجيكسيون بور اي. فاش كنقول البروجيكسيون بور اي يعني هاد ليكواسيون هادي كلها غندير لها البرودوي سكالير في اي. ومادام ان البرودوي سكالير اش كنعرفو عليه اي فيكتور لو ميم يعني هي نفسها مع يعني اي سكالير اي اش غتعطينا 1 و سكالير شي فيكتور اخرى بلا اي مثلا جي ولا غتعطينا 0. دونك هنايا فاش غندير البروجيكسيون على اي يعني انني غندير هاد ليكواسيون هادي كلها سكالير اي. دونك هنايا غيولي لنا هو ار اي مادام ان عندنا اي في اي ايكال 1 وهنايا طبعا هنا اي في كا ايكال 0. دونك انا غنكتب اي حاجه فيها اي حيت هي اللي غتعطينا ايكال 1. دونك بليس دو لامدا a sur a au carré plus h au carré. نشوفو هنايا ايكال هذا هو التعبير اللي فيه اي موان ام ا تيتا بوان بلس في بوان مزيان. دونك ار اي ما هي الا اش هي موان ام ا تيتا بوان بلس في بوان يعني فاش غنرد هاديك لهنا غتولي فوا عفوا هنايا موان فاش غنرد هاديك كلها غتولي لنا موان دو لامدا ا سور ا او كاري بلس اش او كاري. دونك هذا هو التعبير ديال ار اي. نقدروا نكتبو هنايا ار اي ار اي هو موان ام ا تيتا بوان بلس في بوان moins 2 lambda a sur a au carré plus h au carré. هذا التعبير ديال UR. مزيان نشوفو بالنسبة إلا بغينا حنايا الكومبوزون RV. دونك إلا بغينا الكومبوزون RV ديريكتومون البروجيكسيون فين غيكون بور V. دونك غنديرو البرودوي سكالير ديال V. دونك هنايا la projection pour V فيكتور V. دونك هنايا غنجيو لهاد التعبير هذا اللي عندنا هنايا فين ما كاين ماشي كتبتها كاع. دونك هنا تعبير فين ما كاين عندنا في فين ما كان عندنا في غنديرو ليه غنكتبوه فين ما كان عندنا حيتاش باسكو ان في فوا كا ايكال 0 يعني سكالير كا ايكال يعني فين ما كاين في فين غيكون عندنا اي ايكال 1. دونك هنايا غيكون عندنا اش و ار في بلس هنايا ا بي و هنايا دو لامدا ا بي إيكال التعبير اللي فيه في هو أ إم تيتا دو بوان بلس في دو بوان. دونك ديريكتومون ار في هو اش هو أ إم
θ de point plus phi de point moins 2 lambda A B. نكتبو هنايا R V هي H هي A M θ de point plus phi de point moins 2 lambda A B. بقى لنا واحد الحاجة، بقات عندنا R K. إذا R K directement la projection pour K. La projection pour le vecteur K0. Projection pour le vecteur K0 يعني فين ما كاينة K0 غنديروها إيكال 1 يعني هنايا moins MG plus RK plus 2 lambda H sur A au carré plus H au carré. Que c'est égal M H de point H de point. مزيان. دونك هنايا شايفين هادشي ار كا هي اش الا حولنا هنايا عملنا بام غتولي لنا هي ام عامل اش دو بوين بلس جي موان دو لامدا اش سور ا او كاري بلس اش او كاري. هذا هو التعبير ديال كا اش ار ار كا ار كا زيرو هي اش هي ام h de point plus g moins 2 lambda h sur a au carré plus h au carré. مزيان. دونك خرجنا حنايا الكومبوزون ديال ار اي ار في و ار كا. دونك حنايا غنشوفو شنو هو التكمله ديال السؤال. قال لك كيليا لو كونديسيون بور كي لو موفمون سون فروتمون. يعني الا كانت عندنا واحد الموفمون سون فروتمون يعني حركه ازاحه بدون احتكاك. يعني سون فروتمون ما عندهاش احتكاكات. اش خرج ولا خرج لينا ليكواسيون اللي كاينه فيها تيتا دو بوين مع في دو بوين اون فونكسيون دلاله اش ام و تيتا و بي. مزيان. اذا حنا بغينا عندنا سون فروتمون. اش كتعنينا سون فروتمون؟ باش غتفيدنا هاد العباره هادي غتعطينا بلي راه ار في ايكال زيرو. هاد الكومبوزون ار في لا المهم ماشي ار في متجهه ولكن ار في ايكال زيرو. دونك حنايا غنمشيو لار في. ها هي ار في التعبير ديالها هو هذا. غنديرو هادشي كلشي ايكال زيرو. دونك غيولي عندنا ا ام طبعا هنايا ثيتا دو بوين بلس في دو بوين moins 2 lambda A B هنا إيكالا اش إيكالا زيرو. دونك إلا هنايا قسمت على أ وهنا قسمت على أ وهنا قسمت على أ غيمشي لهاد أ مع أ غيمشي لأ مع أ غيبقى عندنا ام هنايا تيتا دو بوين moins 2 lambda B إيكالا زيرو. هادي واضحة. دونك غيولي عندنا تيتا دو بوين بلس في دو بوين اش كتساوي. الا رجعت هذا لهنا غيولي لنا هي 2 لامدا بي سور ام. حنايا خرجنا تيتا دو بوين في دو بوين اون فونكسيون لامدا او بي او ام. ها هي اون فونكسيون اش قالنا لامدا او بي او ام. يعني هذه هي الغولاسيون اللي طالبين منا. مزيان. نشوفوا شنو هو الكيستيون الاخر. هنايا قال لك ما كاينش هنايا غنشوفوا. قال لك كالكولي لا بويسونس توتال بي دي لا فورس ابليكي سور ام دون ار زيرو. باش حنايا نخرجوا لا بويسونس توتال خصنا نخرجوا بعدا لا بويسونس ديال كل فورس. باش غنحسبوا لا بويسونس ديال كل فورس ديك الساعات ممكن نخرجوا لا بويسونس توتال. اذا 5 la puissance totale
يعني نقولوا لا بويسونس دو توتال دو توت. باش نحسبوا لا بويسونس توتال خصنا نحسبوا لا بويسونس دو توت لي فورس exercice A M dans R 0. اول فورس عندنا شنو الفورس اللي كاينه بي ار و اف. اون نخدمو بالبويسونس ديال بي. لا بويسونس ديال بي بويسونس عباره عن واحد سكالير، دونك في النهايه ديالها اكيد غتكون سكالير. اشنا هو اش هو البرودوي سكالير ديال لو فورس براسها اللي كندرسو فوا اش فوا الفيتاس. فاش كنهضروا على دون الريفيرونس ابسولي، دونك هنا غنهضروا على الفيتاس ابسولي ديال ام. وكان قلنا دون ار مثلا غولاتيف، هنايا غنهضروا على فيتاس غولاتيف، ولكن حيتاش كيهضرنا على ابسولي غنخدموا ابسولي. اتونسيون دون اش يعني ما تبقاش تحفظ، خصك تحاول تفهم. هنايا نعوضوا شنو هي بي هي موان ام جي كا زيرو. وشنو هي الفيتاس ابسولي؟ شوفوا هنا فين حطينا الفيتاس ابسولي، ها هي الفيتاس ابسولي. هذا هو التعبير ديال الفيتاس ابسولي. مزيان، دونك هو ا تيتا بوين بلس في بوين في كلشي هادشي اونتر بارونتيز سكالير. لا عفوا هنايا اللي خصو يكون سكالير، هذا اللي هادشي كلشي سكالير، هنايا ماشي هادشي اللي خصو يكون اونتر بارونتيز. دونك اش بوين كازيو، يعني هادشي هو اللي اونتر بارونتيز، يعني الفورس سكالير الفيتاس الفيتاس ابسولي. دونك هنايا ك سكالير في ايكال زيرو، ولكن ك سكالير ك ايكال ان. دونك هادشي غيعطينا هي موان ام جي اش بوين ك سكالير ك ايكال ان. يعني عقلوا عليها هكا، عندك اي سكالير اي ايكال ان، في سكالير في ايكال ان. ولكن الا كان عندنا اي سكالير في غيكون ايكال زيرو. كار اش كار ان شنو هو البرودوي سكالير؟ البرودوي سكالير بكل بساطه هو اش؟ عندك اي سكالير اي ما هي الا لا نورم ديال اي سكالير لا نورم ديال اي في الكوس ديال الزاويه اللي بيناتهم. مادام انهم مطابقين دونك الكوس ديالهم هو بي. فاش كيكون الكوس ديالهم هو بي اش غيعطينا هادشي ايكال ان. بالتالي داكشي علاش كنقولوا بلي راه واحد سكالير كيساوي، ولكن الا كان عندنا الكوس ديال مثلا مع في و في عباره عن اش في كيفاش دايره اي مع في الزاويه اللي بيناتهم 90 درجه، دونك الكوس ديال بي سور دو ايكال زيرو. داكشي علاش هادشي كيساوي زيرو. يعني هو ماشي ديما سكالير كيساوي زيرو، ولكن حنا فاش كنهضروا هنايا على واحد الفيكتور اللي هما عباره عن واحد لا باز، هذاك لا باز ديما هي اللي كتكون الزاويه اللي كاينه بيناتهم. داكشي علاش حنا كنمشيو بهذيك الطريقه. كنتمنى نكون شرت ما نكونش دوختكم ونكون وضحت الفكره. هاد المره كتبغي تشرح شي حاجه كتصدق معقده. المهم عندنا بالنسبه سالينا مع لا فورس الاولى، بقات لنا لا فورس ار. لا بويسونس هي لا فورس ار هي اش؟ هي ار فوا الفيتاس ابسولي دو ام. شنو هادشي غيعطينا؟ عندنا ار هي اي ار اي بلس ار في بلس ار ك زيرو. وي هادشي كلشي سكالير ا تيتا بوين بلس في بوين في بلس هنا راه بلس ماشي سكالير عاوتاني، يعني هنايا راه بلس اش بوين ك زيرو. اذا هادي مع هادي غادي تجينا هي ار في ا تيتا بوين بلس في بوين
هادي غادي هنا بلوس ار كا زيرو اش بوان. هنايا ملي غتجي داك التعبير اللي كنا حصلنا عليه ديال في و كا اللي قلنا نخرجوه، هنا فين غنخدموه. شوف التعبير ديال في ونعوضو به، والتعبير ديال كا ونعوضو به، ونشوف واش غيخرج لينا. يعني هاد التعابير هادو بجوجهم اللي خرجوا لينا هنايا غنخدموهم، يعني نعوضو الكومبوزون ار في بالقيمه ديالها، الكومبوزون هنا غيبقى هادي كيما هو. دونك هنايا غيكون لنا هي ا او كاري ام تيتا بوان، هاد ا مع ديك ا اللي كاينه عندنا ديجا في ار في بلس في هنايا فوا تيتا دو بوان بلس تيتا في بوان موا عاوتاني ام بلاس ماشي هنايا دو، يعني هنا عندك دو لاندا ا بي. مزيان. دونك نمشيو بالدقيقه دو هنا غنزيدو غير ا دو لاندا ا لاندا ا او كاري بي والتعبير ديال اش ديال تيتا بوان بلس في بوان. مزيان. حنا سالينا مع هاد لو تيرم، بقى لينا لو تيرم ديال كا نعوضو هو بلس ام جي اش بوان بلس ام اش بوان اش دو بوان موان دو لاندا اش بوان. يعني هنايا كنزيدو مجرد في هاد التعبير هذا اللي كان عندنا هنايا كنزيدو اش بوان اش بوان سور ا او كاري بلس اش او كاري. هذا مزيان. دونك هذا هو التعبير ديال لا بويسونس ديال اخ، وهذا هو التعبير، يعني التعبير ديال بي. وهذا نحاول كاع نلمهم باش من بعد حيتاش غنحتاجهم. وهذا التعبير دونك بقى عندنا التعبير ديال لا بويسونس ديال لا فورس اف. هي اف فوا فيتاس ابسولي ديال ام دو لامدا a sur a au carré plus h au carré i plus h au carré plus h au carré هنايا k 0 plus ab v هادشي سكالير. بعد هنا فيتاس ابسولي a تيتا بوان بلس في بوان تيتا بوان بلس في بوان v بلس h بوان k 0. مزيان. هنايا سكالير يعني اي حاجه. شوف واش غيعطينا التعبير بي ديال اف اللي كاين فيها اي ما كايناش حتى شي حاجه مع اي، دونك هادي غتكون زيرو. بالنسبه لك غيكون عندنا هو بلا نتسبقوا في يعني نبداو بفي خير في حيتاش في. دونك هنايا غيكون عندنا هي ا او كاري بي ديال طبعا هنا نستخدمو دو لاندا تيتا بوان بلس في بوان. مزيان. بالنسبه لك هنايا غتكون لنا بلس دو لاندا اش بوان sur a au carré plus h au carré. دونك باش نحسبو البويسونس توتال دون ار زيرو، يعني عندنا غنجمعو هذا التعبير مع التعبير مع التعبير. الا لاحظنا مزيان عندنا هاد البارتي هادي مع هاد البارتي هادي غتليمينا،
يعني هادي مع هادي الا جمعت هادي مع هادي غتمشي لنا هاد البارتي هادي. دونك الا جينا تاني لهنايا عندك هادي مع هادي غتمشي، وهاد دو لامدا مع هاد التعبير هذا غيمشي. دونك اش غيبقى عندنا؟ يعني هذا مشى وهذا مشى، دونك غيبقى عندنا هاد التعبير مع هذا. عندنا لا بويسونس توتال لا بويسونس توتال ديال بي دي لا فورس ابليكي sur M dans R0. مزيان. هنا لا بويسونس توتال هي لا بويسونس ديال الفورس بي بلس لا بويسونس ديال الفورس ار بلس لا بويسونس ديال الفورس اف. يعني هادو هما الفورس اللي كنا مطبقينهم ديجا على ديجا حسبناهم هنايا. قلنا بلي راه فاش شتنا هنايا وقارنا بقى لينا هاد التعبير هذا بلس هاد التعبير. دونك لا بويسونس توتال هو M H point H2 point plus MA au carré θ point plus phi point θ2 point plus phi 2 point. مزيان. يعني غنشوفو شنو هو الكيستيون اللي طالبين منا الاخر. هو الكيستيون 6 قال لك déterminer l'énergie cinétique du point M aussi dérivée par rapport au temps. ومن بعد فاش نتا غتحدد l'énergie cinétique ديال le point M dérivée par rapport au temps. المهم في référentiel R0 فيريفي بلي راه التيوريم ديال لينيرجي سينيتيك، وشوف واش فاش غديري فيها شوف واش كت فالابل التيوريم انرجي ديال التيوريم ديال الانرجي سينيتيك ولا لا. مزيان. حنا غنشوفوا شنو هي بعدا الانرجي سينيتيك. اذا 6 non théorème de l'énergie. اذا théorème de l'énergie cinétique. اشنا هي التيوريم ديال الانرجي سينيتيك؟ اشنا قبل ما نشوفوا التيوريم ديال الانرجي سينيتيك اشنا هي بعدا الانرجي سينيتيك ديال ام بارابور ار. التيوريم ديال الانرجي سينيتيك غنشوفوها من بعد، ولكن دابا شنو هي بعدا الانرجي سينيتيك؟ حيت اول حاجه قلنا حدد الانرجي سينيتيك هي اش؟ هي 1 sur 2 ام في ديال ابسولي. مادام اننا كنهضروا على ار 0 دونك ابسولي ديال ام او كاري. دونك هنايا غنشوفوا هادي هي الفيتاس ابسولي، يعني كلشي هادشي بناه حنايا او كاري. دونك غيولي عندنا التعبير هو هذا 1 sur 2 m h point au carré plus a au carré θ point plus phi point le tout au carré. يعني هادشي كلشي اللي كاين هنايا درنا ليه او كاري. من بعد غنديروها باغ لو طون. شي اللي قالوا لنا حنا كنمشيو داكشي قال لنا ديتيرميني لينيرجي سينيتيك ديال ام ومن بعد ديريفيها في لو طون بارابور كلشي هادشي في ار 0. حنا غنديريفي ديريفي ديال او سي ديال ام ار sur d de t. شنو هو عندنا بالنسبه ل h؟ هنا h بوين طبعا باش هنايا التعبير اللي كان عندنا هنايا ديال h بوين. دونك يعني هنايا شنو هو ديريفي ديال هادي؟ ديريفي ديال هادي هي اش؟ هي ام h بوين h دو بوين بواحد دو
اللي غتكون النتيجه نتاع هاد الدو فاش غتهول غتمشي لنا مع الدو اللي كاينه هنايا. داكشي علاش غيبقى عندنا التعبير واحد، حيت اش كنا كنقولوا عندك في الرياضيات اكس او كاري اشنا هي 2 اكس بريم. هذا هو التعبير ديالها. او لا اف الفونكسيون او كاري هي اش هي 2 اف بريم. هاهو اللي ما عرف هاد القاعده يرجع للماتيماتيك. دونك ها هي اي فونكسيون كيما بغات تكون او كاري هي 2 في اف. نفس الحاجه هنايا عندنا لاجي او كاري، دونك هي اش هي نفسها في الديريفي ديالها في 2 و 2 غتمشي مع 2 اللي كاين هنايا، دونك غيبقى عندنا التعبير هو هذا بلس هنايا او كاري عباره عن واحد الكونستون، دونك غنعتبرو كونستون يعني بحال درنا 3 يعني غتبقى كما هي، ولكن هادشي اللي عندنا هنايا فاريابل. دونك اشنا هو هادشي هي ا او كاري فاش في تيتا بوين، طبعا خصنا ام حتى ام مضروبه فيها تيتا بوين بلس في بوين تيتا دو بوين بلس في دو بوين. اش درت هنايا؟ يعني هادي كلها اللي عندنا هنايا هي اف، يعني هنايا اف شنو هي؟ ما هي الا تيتا بوين بلس في، يعني هنايا او كاري هي اش هي تيتا بوين في بوين او كاري، يعني كلشي هادشي او كاري. يعني اش غتهود هاد جوج لهنايا غيولي عندنا اش هو تيتا بوين بلس في بوين، وعاوتاني في البريم ديالهم هي تيتا دو بوين بلس في دو بوين. يعني هادشي اللي درت، ما درت والو. هاد التعبير هذا باش كيفكركم؟ هاد التعبير هذا كيفكركم بلا بويسونس توتال. لا بويسونس توتال هي نفس التعبير. دونك هنايا اش غنقولوا؟ بلي اش خرج لينا غير بملاحظه بلي الديريفي ديال لينيرجي سينيتيك بارابور لو طون كيساوي اش؟ كيساوي لا بويسونس توتال. دونك اش غنقولوا لا تيوريم de l'énergie cinétique est vérifiée. او لا نقدروا نقولوا فيريفي ولا فالابل، المهم باللي راه التيوريم ديال لينيرجي سينيتيك راه اشنا هي التيوريم ديال لينيرجي سينيتيك؟ هي الديريفي ديال لينيرجي سينيتيك كيساوي لا بويسونس توتال. الا خرج لكم لينيرجي سينيتيك يعني ديريفي ديال لينيرجي سينيتيك بارابور لو طون طبعا كيساوي لا بويسونس توتال، دونك راه لينيرجي سينيتيك فالابل. مي ممكن دابا سميتو يقول لك اللي يقول لك مثلا باغ ابليكي تيوريم ديال لينيرجي سينيتيك وستنتج ليكواسيون معينه، يعني انت غير تسمع لي تيوريم ديال لينيرجي سينيتيك كتب هاد العلاقه، فهمتي؟ المهم كنتمنى يكون الشرح واضح وبسيط وما يكونش طولت عليكم. بون شانس.